سلام سلام فتواتن كبرانن أمر العالم تركو نيشانا لي بيتسال كمي تخانو كل سلام اكزامير مسجد بوغني سلامي نسخاتكم هون ببزلهم هو سلامكم بزح ترف كبللي وعلت هنا تسفاي كبرات حواتي انكو عدما نيشانا لي بتزلهم مزاخهم كبرات حواتي كمي تخانو كل سلام ليو نحنا بوغنا بتعم سلامنا اكزامير مسجد برجز مستي تفاضيرو زنهي كناتات نيش تندرنقاز يفاضيرنا نديو جن زرزرو دحانينا اغزابير مسجل مالتي ساعاتكم ككناتات كمي تحلفوا لهم سلام كتكونوا بعلت ملو تسفعيه مالتيو النارو ما عنتي وعلنا كناريكم هنا اقرا من قديرمو حنت حفتي حاويسي نسدت كي مزقني لا نحاوي سرح بوتا كخفت لي لأنه اندابرت هابرت مالتم اندابرت هابرت مالت እንዳ ጋራዥ ማለት እዩ ብኻሊእ ቋንቋ ብረታ ብረት ማለት ማዕጾ ትሰርሕ ዝተፈላለየ ዓይነት ስራሕቲ ትሰርሐለይና ክንደይ ቅርሺ ይኣኽለኒ እንታይ እዩ ዘድልየኒ ኢላ ሓቲታትኒ ነይራ እስኪ እንታይ ማሽን የድልዮ እስካብ ክንደይ ካፒታል ዘሎ ገንዘብ ይኣኽለና ንዝብል ደሞ ሓቢርና ክርኢና ማለት እዩ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ተኸታተልዎ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር እውን ኣይትረስዑ ያው ብርግጽ ኣብዚ ሕዚ ግዜ ትግራይ ትኾነ ዘላ ያው ኩላትና ንሪኦ ዘለና እዩና ብቻ ግን ኮሚሎ ይቀጽልን ማለት እንደይ ኣነስ ኮሚል ይቀጽል ኮይኑ ጉና ይስማዕንን ዘሎ ሰላም ክኸውን ተስፋ ንገብርና ንዓዲ ክመጽእ ሓሲበ ትኬት ቆሪፀ ነይረ ክቐርዶ ገለና ልክን ብጣዕሚ ገራዝኣቶ ክንሕዋትየና ይኽን ማለት እዩና ንዓድኽን ክትመጻ ዝሓሰብክን እሞ ከዓ ትኬት ዝቆረጽክን ማለት እዩ ምጽእ ዓድኽን በእውነት እየ ዝብለክን እንታይ እዩ ዘሎ ምስላ ምስ ሃገርካያ መዓትስ ዳርጋግዓት دي زلو الناسي كل نيجزامير فقارينا نحرك مزحاتي كنس بزح تازيد ساقا بزح تازيد فرحة مالتم كوميلو خمزي أزل سلام كم زخون حزي ونسي سكع مجرد تسفايق ورزرانا حزي عدوا يعني هو دفتقراي جن ترى لي ديساك خيري خيل نابدليتي خيري خلي جن بك أمنا ما يمثلن من مزفتر كوينس هيسمع ننزلنا بزح تازين الدناقات نحرك مزحاتي كنت كي نحنا أوريسكن كوين كنس تتمزع ونس أنا ندعي بوجني أنت تتمزع يزلك نزرو زرقن ياو ككم كنتاتي إيه مالتي إن كبرت حواتي نيلو ما عندي فيديو تخون زمزات النم مالتيو برتها برت كنكفتسي ناي برتها برت مالت إذا تري ولهم إن جراج مالتيو مع صوت سرح لديو عرات سرح لديو بتشاجن قد ما عاد زي خونس بزح نجار حد سرح لنا انتي أحتي اللينا خندق قرشي يا أخلنا قال نزلكم نكبرات حواتي زي أنا خد سرحوا مالتي بمجمرة يا وتأحد جازي خانة ممتعنيو خلاك عن أنت أحد مزيخم نخد سرحوا ودمو ماشين يليكم مالتي ذات رواله ماشين نسمع علنها كأول سالمو كابتخون حدا لك حم ترانسفورمر عينت عوي ماشين اللوا نساون اللايام مالتي نسنكلتين اللاي مجمرة يليهم أنا كام دقار عايز استعذك وأحذر له مالتيو كل التير ماشين يليا كاو ماشين دمو واقوس كعخنديت لكمني ككم درجة يعوجلن يشتهله زرزر قاليهم 5 شحولوه قاليهم 100 شحولوه 150 شحولوه جن ككم أحوي مالتي كاو عايز كاو 300 شحلو يا أخلني خون إلى حنتون ثاني را 300 شحن قري أحط لهم تسلطوهم بتعمي خبير انت ماشين جزي خوف مبالي كونن جزا خرايك تكاريخا جزا خرايك تكاريخ خلخا في اللي أوني منبري بيانس نايسل ستورحي تناسل نايسل سنيك تورحي خا مثلا تخفل كرميانا أحط جزي خاني ممتعني هو أحط حزي كاور حقوبة أخم تمسوه ديسكاونت زلوز النسب بوتاريخهم كم أردي كادي سوايز مزنا نستخدم تخليهم دوما مكينة مليخهم ويكعني من سوا تشارككم بزحيخم تمزنا لذي 300 شحدو يا أخلي نزول كنا كبرت حفتي زرز رجل ب100 شحون سرح كجمري خليو كم حسام مالتي ب100 شحب على سي تجمر تخليها مكنياتهم بنيش نقدر تجمر ما تأحنا عان ناشط كان نبازح خايخات تخيلنا أنا بوجاني مجمرات تنزل لي ماشين جازيهم كعسو السنة برت أمزيهم اتزأز السبرمو كاميتي 10% ገንዘብ ተቀቢልኩም بتناتو ገንዘቡን ከተምጽሉ ትኸሊኩም ከም ነገር ካይዝ ዓበና ያው ከምዚ መስል ታማሽን ግን ቢያንስ ካብ 150 ታ ቀዳሚት ደረጃ እንኳን ትባልስ ካብ 150 ብላዕሊ
كم زي تبصحيهم حبيرهم ليزم من دجاراج مالتي كبرات حواتي كوخاني باجاج كتواز إدهون نزلكم ناي باجاج نقرأكم بزيادات أم مالتي باجاج مالت سولو محق أي زارب نمبر أنا حزي أقد أم باجاج كان حيزة تخيرس بفلاي بزح تسافر تزي اللي وبيني تخينا يحتمية مالت ولا زن ناي زعنت يخون ولا زن ناي سبز زعنا مالت يحتمينا ورحاو بقى بتخكلسي كي وساكم كي كأنسكم كندي تراخو إلى انتحت يوم بزح خمسة يكون أمز نقرونه مالتي مكنياتهم قدم نسرح نيرنا قدم حسار نيرو نافط سووني سافر لنا نيرو حزقن مست نافط مخبارو سب زحب أقريز خير كلاك عني مست نافط مخبارو بزح ترفيه ولن دارقنا خسرنا إنا نسرح زلنا بزح ترف خمسة يقول يوم زحبرونه مالتي حزسي ناي نافط وطيقهم قال يوم شو منتشحنا نركب يقولوا قال يوم 4 شحنا نركب يقولوا أن حدثي مولو معلتو كللنا ولو عيلهم بصحين بقرن مخع كندي نايسب عمل كندي نايسب زواي كيلهم نوعلس أو رحي 4 شو منتشح مركب مالت ندعي أنا باجاج صراحة يواز أيو باجاج صراحة كلكم يكلن كم أنتو خينا نيمال مالتنا جن نايمان مدي 4 شو منتشح زرقون عاثن كل يوم دا ورحموا الزنكرات ويقع معلتهم زنكرات هتو يزل أنا نبعلي مالتنا زرقن زرقو حضرتها كباجاج جن كابزن باجاج صرحهم بفرلاي زي الناس عنت 4 شح 5 شح زي نرخو اللي معلتونا اللي بقى نمسحنا دارنا زي خوننا نافط أول خال زابينا ورنيهو كم جزئيو لم يمزملس كنا باجاج بزح كم زي جواز أي أنا تم هيرا مالتي أنا صريح لني كونن جن كافتم زت أي قوم سب باجاج جن بخم زي محاوريتها هيومنا مالتي جن بفلين دك أنستيو كاف سدت مزحواتي صراحة انتهى جواز انتي لكنا نجن عند ربابيت ماشين كسر حلكن يلنيرا أقد أمخين تماشين زلوا بوتا كرهو أي كالكون أمبر عند ربابيت بتعمل زواج عندك أنستيو رادك توعتك سرحوي خلو كأخاني عند مجبيت عند قرص بيت مالتيو بزح كاني مستأنا انتني ولناي جن كم من دا مستبلعلي نريح النتكن ونستحلو متن كون عند مجبيت مالت مجبيت مالت نجرا لسلاسة قلة زد عالم مالتي خمزي مستبشازي خانسي عند مجبيت دما بدعم كم زواج أو حد زفلت عندك عاد قلة خير خطيك هله عند مجبيت بدعم ترفهما كم زخانة جن حاوري تاريخي بله مالتي كبرات حواتي كاو حليف خاني أقر بيت كوينو دومو أقر بيت كوينو سي ببعل خات صرحه مول بصراحة زي كونس ببعل خير حاوس كان نحت سرح وين كات أقويتكم بتعم خمس هواز نجيرو من اللوم مالتي نكبرات حواتي إذا عند جراجكم بتعميات هواز جن كرمية بزح جنزة الليكايا كم تزلكم جن بزح جنزة بتشي كونن بوحد وين كتسرحوا تخليها إننا يا ونيلو ما عندي فيديو زي أتمثل نيرا تسمعكم داسي لكم لنزل كعني أكومين تصحف لكم إننا واقع أحس أيكم من اللخوم مالتيو واقع أحد بزح علاقة عين خيرن حزي بتعم حيال قفا يزني هو رجع بيته قفا مساق أرزان إشتو مسترقاقعة كسار حلكم إياه زول علاقة مستدني كنتات بس يخلق أني سنزول لهم حدا واقع علاقة زول أحتات كسار حلكم إياه مالتيو نيلو ما عند فيديو زي أتمثل نيرا لايك شير مقوار كيتر الصعوب دعمنا نفتوكم سلسلنا باي باي Cheers! Good job! What did you do? خياق عليدي عد مساخما حطار يا ليدي أنا زبلوخو نناور حداريه نسات بالزيلا نسعد عزريه قدافي دقيت عمرني دق